قبل كنت اقعد اجلد، اصفي ال server تصفاي، اشيل 5 سكوادات تتبيل، 6 سكوادات، جيب لقطات بالمسدس، منها body ومنها بدون ما تشوف اللاعب ومنها headshot. بالنسبة إلي أنا أقوى لاعب موبايل single هدات بالشرق الأوسط، لأني ببساطة بجيب هدات full gyroscope 400. وما ننسى لقطة الأسطورية تدبيس squad بالكار. بعدين تركت اللعبة تقريبا أسبوع، تحولت من جلاد ل bot بسبب ال ping العالي كتير بسبب لعبي المتراجع. حاول أجلد ما أقدر، aim ي صار يضيع، اللاعب يشيلني ورا cover من دون ما أشوفه، بشات غبية. أحاول أسوي ردة فعل أسطورية ما أقدر، أواجه هكرات يشيلوني ب server الشرق الأوسط. لقيت الحل مع إفطار صائم بالسلاح المميز DP. ضليت أتدرب بين الحشيش، ضليت أتدرب بالكمبرة، أحاول أطور من محتواي، مسافات متوسطة، مسافات بعيدة، وآخر شي النتيجة بالفيديو. طبعا عزيزي المشاهد انت مبسوط جدا جدا بالمقدمة، بعرف صح صح مقدمة حلوة، يعني عادي اصلا تعبت فيها 3 ساعات تقريبا مونتاج، من كتابة لصوت ل edit، بتعرف شلون. وكيف بدك تجازيني يا حلو؟ بهزر ال like تحت، هي كبسة زر على فكرة، ال like فيه حسنات كمان، ها يعني بكرة لا سمح الله لا قدر الله فت على جهنم، هذا ال like بجوز يفوتك على الجنة، لانه كل ما تحط like انا بدعي لك، والله والله بدعي لك هيك، بس جد بصلاتي يا رب اللي حق كل واحد يحط like يدخل الجنة. يلا لا تخلونا نصير مثل جماعة انستغرام، لو تحب امك حط like. لا بمزح بمزح، خلص الشغلة فضلا وليس امرا. فبتمنى انك تنزل تحط like عشان هيك كيف قال لك، يعني هيك اتحمس ارجع انزل فيديوهات افطار صائم. تمام، خليك مع المقطع، مشاهدة ممتعة. صح شباب نسيت، بس اعذروني والله هدول بس لقطتين، تمام، بس لقطات اسطوريات يعني. ان شاء الله الفيديو الجاي رح يصير 10 دقايق وعد، بس ما بس ندخل مشان ال ping انه كتير زبالة. Marked a location. أسب الدين وأكفر يا جدعان. انت يالا اللي اسمك بابا. قلب البابا عاوزة بنت المرعى الصبح. انت مش ناوي تيجي تخطبني بقى؟ طب ولما اجي اخطبك اقول لابوك انا شغال ايه؟ حرامي؟ قول له اي حاجه، ان شاء الله تقول له انا بشتغلها. طب وهخطبك بفلوس منين؟ اشتغل يا محمد، مش حوار يعني. وربنا عشان اخطبك لازم اتاجر في المخدرات. ليه يا محمد؟ ده كل الحكايه 100,000 شبكه ومليون جنيه شقه ومليون زيهم مهر. لا يا بنت المرة، اتجوز ياسمين صبري؟ ده انا احلى منها. مال لا كده وسعت منك قوي. طب روح بقى خلي ياسمين صبري تنفعك. يا حبيبتي وربنا انت احلى من مايا خليل. وانا اسف جدا جدا جدا، وحقك علينا يا عم كمال كاظمي. Oh shit! Damn! What the fuck? Bullshit! I don't need this shit! Oh my no! Ah, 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 ah! شو؟ ليش؟ مين انت؟ انت شو عم تسوي هون؟ شو عم تعمل هون؟ ليش قاعد هون؟ شو لك شغل؟ خالد. الله العظيم وعزة جلالة الله، هي أول مرة بطلع فيها بهي الحالة أنا على ال live. فوق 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 عدينك. شو هاد؟ أداء أسطوري، أداء أسطوري، أداء بخوف صراحة. أنا انصدمت. اللعب كان كثير حلو، اللعب كان حلو. اللعب كان تكتيكي، اللعب كان فظيع. سعد ابوك، سعد ابوك، finish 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 finish.